ليش قررت تجين العراق وشلون صارت؟ يعني بصراحة اجت كزيارة، يعني ما كان بالي استقر هنا ابدا. بروسيا كان عندي صديقتي، هي عراقية من بغداد، كانت تدرس وياي هناك بسيبيريا، فكنا كلش يعني صديقات، ويعني ظلينا سنين علاقتنا كانت كلش طيبة هناك بروسيا. بس هي كملت دراسة ورجعت العراق، يعني هي سافرت رجعت العراق، بس احنا ظلينا يعني نحكي نتواصل وكذا. بس هي كانت ما تجي لروسيا، فما كنا نلتقي، صار لنا هواي. قالت ليش ما تجينا العراق؟ قلت لها ما عندي مشكلة أجي، وإجت. يعني معقولة إجت زيارة، يعني ما كان بالي أستقر، إجت أشوف صديقتي. ضليت هنا شي شهر ونص ورجعت لروسيا. بقيت بروسيا بعد ما أدري الشهر يمكن، ما تحملت، رجعت العراق مرة ثانية وهيك.